مساكم الله بالخير يا شباب. اليوم تكملة الستوريات السابقة مع الجزء الثالث من موضوع المال. الجزء الأول والثاني موجودين على هالرابط. وصلنا بالجزء الثاني إلى أن السوق تحسن وأن الشركات تبي تسوي اكسبانشن، تبي تكبر، تبي تحسن من أدائها، فاحتاجت أن هي تقترض، فاتجهت إلى أصحاب الخزائن. ولكن طلع لنا موضوع أن ليش أنا أقرضك من غير فائدة؟ ما يصير. فمسألة الفائدة على الأقراض محرمة بجميع الديانات، إلا في اليهودية يسمح لهم أن يقرضون بفائدة الغير يهودية. لذلك أصحاب الخزائن اليهوديين بالخزائن مالتهم يملكون ذهب اللي هو الذهب الخاص فيهم، وطابعين مقابله ورق نقدي أو تراجري نوتس، ومخلينهم مو قاعد يستخدمونهم، فقاموا يقرضون الناس بهالمبالغ. فاليهود أصحاب الخزائن اللي بلشوا يقرضون الناس اطلعوا بموديل جديد اسمه Time Value of Money، القيمة الزمنية للمال، وهو ربط قيمة المال بالوقت. شنو يعني؟ اسمع، يعني لقيمة الأصل في عندنا قيمة حالية تسمى Present Value أو PV، وعندنا قيمة مستقبلية Future Value. القيمة الحالية دائما تكون أعلى أو قيمتها أعلى من القيمة المستقبلية. شنو يعني؟ يعني دينار اليوم قيمته أكبر من دينار باكر، لأن دينار اليوم تقدر تستثمره، ولما تستثمره اليوم باكر راح يجيب لك دينار ونص مثلا، فالدينار يجيب لك دينار ونص مستقبلا. فالقيمة الحالية هي دينار، والقيمة المستقبلية بعد سنة على حسب الفائدة تطلع مثلا دينار ونص. فلما أقول لك دينار ونص باكر كم تسوى اليوم، تطلع الديسكاونت ريت ويطلع معاك دينار. القيمة المستقبلية دينار ونص، القيمة الحالية دينار. هذا ببساطة time value of money. فاليهود أصحاب الخزائن كانوا مثلا يقرضونك 100 جرام ذهب بورق وصولات، ويقولوا لك إن خلال سنة لازم ترد لنا إياهم 100 جرام ذهب كورق زائد 5 جرام اللي هو أرباح أو فايدة على القرض اللي عطيناك إياه لمدة سنة، ولكن لازم ترده فيزيكال مو ورق ذهب، اللي هو الربا. العملية هذه ربا. وشنو تبرير أصحاب الخزائن اليهود بالتايم فاليو اوف ماني أو القيمة الزمنية للمال؟ إنه يقول لك إن أنا بدل لا أعطيك الفلوس ممكن أنا أستثمرها وأطلع أرباح وأحطهم بجيبي، أحسن من أن أعطيك الفلوس وأقعد أنطرك لي سنة كاملة وترد لي إياهم نفس ما هم. ففي مخاطرة إن أنا بعطيك المبلغ احتمال ما تقدر ترد لي الفلوس مرة ثانية، فأنا خسر فلوسي، فأنا أحط الفائدة عشان أغامر. فأنا راح أعطيك المبلغ، إن رديت لي إياه إلا أنا ربحان الفائدة، وإن ما رديت لي إياه راح أقص من جسمك النسبة المفقودة من المبلغ وأعلقها بالخزنة. فلما أنا يا اليهودي أقرضك، أنا مو شريك معاك بالربح والخسارة، أنا أجرت لك المبلغ، أعطيتك إياه وتدفع لي أجار عليه وترد لي إياه. اليوم بكل الجامعات هذا هو أساس التمويل، فاينانس، اللي هو time value of money. وللأسف هو أيضا المبدأ الأساسي للتمويل الإسلامي، ولكن بأدوات مختلفة مأسلمينها. تقدر تناقشني من اليوم لباكر لمليون سنة عن التمويل الإسلامي وأنه هو حلال وأدواته حلال. أنت أساسا ما تدري شنو سبب تحريم الربا. صريح العبارة، شنو هو سبب تحريم الربا؟ هل الأدوات أو المبدأ اللي هو ربط قيمة المال بالوقت، سواء بالتمويل الإسلامي أو بالتمويل مربوطين؟ روح حق أي بنك إسلامي أقول له يا بنك أنا بشتري البيت الفلاني على أقساط، يسوي لك مرابحة، بيشتري لك البيت، بيشتري لك البيت بالسعر الفلاني بدفعك أقساط بس بقيمة أكبر. شو تقول له؟ قول له أنا أبي أسدد على 20 سنة، راح يطلع لك المبلغ اللي بتسدده وايد. يقول له أنا بسدد على 10 سنوات، راح يصير المبلغ أقل. يقول له 5 سنوات أقل. إذا أنت ما كنت معتمد القيمة الزمنية للمال، شنو علاقة الوقت مال التسديد بالقيمة الإجمالية لسعر المنزل؟
فالقيمة الزمنية للمال موجودة بالتمويل الإسلامي والتمويل، ولكن بالتمويل الإسلامي بأدوات مختلفة. فأعتقد أن ما لنا حق أن احنا نربط كلمة الإسلام بالتمويل ونسميه تمويل إسلامي، لأن غيرنا الأدوات بمنظورنا. بالنهاية منظورنا قد يكون غلط، قد يكون صح، بس مو من حقنا أساسا نربط كلمة الإسلام ونأسلم الفاينانس هذا على كيف. الزبدة وايد شطيت. نرجع حق موضوع الإقراض من قبل اليهود. اليهود كانوا وايد شديدين وحريصين على فلوسهم، واللي ما يسدد يا ويله. لدرجة أنك إذا اقترضت وما رديت 10% من المبلغ اللي اقترضته، يقصون 10% من جسمك ويعلقونها بالخزينة كعبرة. المراد أن اليهود استانسوا على البزنس هذا، وصار في منافسة بين اليهود بس بشكل سليم أو بشكل صحي لإقراض الناس. وأصحاب الخزاين تقريبا خلصت فلوسهم، أغرضوا بكل فلوسهم، فراحوا حق الأغنياء وقالوا لهم سووا إيداعات ونعطيكم ربح سنوي هالمبلغ، نفرض 2%. يأخذون الفلوس يقرضونها الناس على سبيل المثال بأرباح 5%. هم يأخذون 3% ويعطون صاحب الوديعة 2%، وهم وسيط بس. هني بدأ النظام المصرفي، ناس تودع وتاخذ أرباح على الإيداع، وناس تقترض وتدفع أرباح للبنك وللمودع. ولكن بسبب أساليب اليهود الشديدة مع الناس اللي تقترض، أصبحت مهنة الصرافة مهنة غير شريفة، لأنها تستغل حاجة الناس للمال والوقت، فصاروا كل الناس عبيد للقروض. الزبدة أن المشاريع كبرت والناس بدأت تقترض، وكل من يبي ياخذ قرض، وسهل انك تاخذ قرض ولكن ما في كاش. الناس الزينة من اليهود اللي يملكون خزاين وقفوا الإقراض إذا ما كان عندهم ذهب يقرضون مقابله، ولكن بسبب المنافسة الشديدة بين الخزاين، وأن اليهود وايد جريدي يعني طماعين، فبعض أصحاب الخزاين من اليهود طارت عليهم فكرة، قال لك الذهب ما حد درى عنه، وإحنا طابعين فلوس مقابل الذهب اللي موجود داخل الخزنة، والذهب هذا صار له 20-30 سنة ما حد درى عنه ولا حد طل فيه. شنو الفكرة؟ إن نطبع فلوس على أساس إن مقابلها ذهب، وهو مو مقابلها ذهب، ونقرضها الناس، مردهم بيردونها لي، ولما يردونها لي أحرقها، والفايدة أحطها بجيبي، لأن الفايدة فيزيكال ملموسة، ذهب ملموس، أحطه بالخزنة، ولا من شاف ولا من درى. وقاموا يقرضون، وكل من هب ودب يروح يقترض، وعشان يغرون الناس قاموا ينزلون الفايدة اللي على القروض، لأنه طابع شيء من ولا شيء، فمنزل الفايدة ويعطي الناس. مع الوقت كثرت البنوك هذه اللي تعطي قروض ما في مقابلها ذهب، فبالسوق صار في تضخم بالأسعار. صار التضخم لأن كل من هب ودب عنده فلوس، فصارت في منافسة بالشراء، فالناس ترفع الأسعار لأن زاد الطلب على الأغراض، فهي law of supply and demand. زاد الطلب ارفع السعر to maintain equilibrium. التجار رفعوا الأسعار لأن كل من عنده فلوس. ففي ناس يحللون الوضع الاقتصادي، يعني شوي فاهمين ديك الأيام، فكل ورقة مقابلها وزن من الذهب بالخزاين اللي بالمدينة. فلما حسبوها وعلى الصفقات اللي تتم وعلى الأمور اللي تتم بالمدينة أو بالسوق بالمدينة، قالوا مو معقولة، هل يعقل إن هالكثر وزن ذهب موجود بالخزاين الفلانية هذه وهذه وهذه وهذه؟ مو صحيح. اللي بالسوق يعني على سبيل المثال التداول اليومي بالسوق أو التداول الشهري أو التداول السنوي يقول إن بالخزاين في 20-30 طن ذهب، وتقنيا الخزاين هذه ما تشيل 20-30 طن ذهب، فهالفلوس منين جاية؟ فالناس بدأت تتساءل التضخم اللي حاصل والاقتصاديين والكلام اللي يقولونه، شو اللي قاعد يصير يا جماعة؟ خلينا نشوف شو السالفة. الناس يهمها الموضوع، لأن الذهب اللي موجود بالخزاين واللي طالع مقابل الأوراق هذه ذهبهم،
بس بدال لا هم يتعاملون بالذهب صاروا يتعاملون بالأوراق. فالأوراق اللي موجودة بالسوق هذه عبارة عن ذهب يملكه كل الناس هذول. طيب ليش الأوراق وايد الذهب مو هالكثر؟ هني صارت الصاعقة. شنو سووا الناس هذول؟ بالستوري الجاي، الستوريات اللي قبل على هالرابط أو على تطبيق موجز. مع السلامة.